عمره حاجة تبنى على الكذب راح توصل لبعيد. الكذب ما عندوش ساس، الكذب ما يبنيش، يقدر يعمي لمرحلة معينة ما يبنيش. انا ما نسناش بنويره قرميط هذا Alexandre le Grand ابو الدحداح جديد تاع الاسلاميين، انا ما نسناش هو يقول لي trafic de drogue. قلنا لكم قضية المراديه وما فيزيش شنقريحه وتبون، قضية le néocolonialisme. Il faut droguer la jeunesse algérienne. C'est un programme. تخدير الشباب الجزائري برنامج وليس آفة اجتماعية، إنه برنامج. هذا لازم تفهموه، إنه برنامج. قلناها لكم من عام التوت، قلنا لكم الجزائر هي اللي تخدم الكاشيات، يتخدموا في الجزائر. الجزائر تورد الكاشيات للمروك ولتونس مثلا، وهادو بكل على بالهم بهم، c'est de notoriété publique. انا من مصلحتي انا كمناضل، انا شنقريحه قلت لكم نحطوا نمدوا pâté viande hachée للكلاب، ويجي واحد يقول لك شنقريحه وكذا، bien sûr normalement نقول هي وصح وسمعنا وعندي معلومات وقالوا لا لا كذب، c'est un mensonge. تحباه تحوسوا تبنيو دولة مناضلين، حاطين رواحكم صح مناضلين. Bande de cafards، bande de cafards، ربي ما يغفر لكمش فيها. Je trouve même pas كيفاش نكاليفيكم. نقول لكم حاجة، j'ai envie de vomir كي نخمم باللي هذه هي، هادو هما les militants de la cause nationale، زيطوط وهاد الجماعة اللي تهضر هذه، هذا بن ستيره وهذا عبود سمار وعبدو سمار وهشام. J'ai honte. الله غالب، être algérien n'est pas un choix, c'est un destin. Mais والله ما تحشموا، والله ما تحشموا. Au lieu d'organiser النضال الحقيقي، organiser la lutte, organiser la révolution, faire abattre ce système pour un état de droit, un état fort, puissant. يوقف على الشعب هذا ويوقف عليه، vraiment يوقف عليه ويوقفوا. Ah oui، كرميط الفساد، اش من فساد؟ اي فاسدة كاملة. جاكم رئيس شيكور تحط alors la pire adjudant-chef ولي قال لكم قرميط، قال لكم انا جبت تبون، انا حطيته، انا كنت انا لعبت الدور الرئيسي في الانتخابات الرئاسية. قرميط جاب لكم تبون، وقرميط طلع شنقريحه لل CFT، وهادو في زوج داروا على قرميط وداوه للحبس. واحد سمو قناة الأحرار، باين منين جيت، قال لي كي أنت كي بن قصديرة راسة وحدة، oui راس تمك la même malheureusement. Donc mais non، لازم الشعب نتاعنا يتوعى، لازم الشعب نتاعنا كي يقول له واحد حاجة ما يبلعش برك، يحطها قدامه ويشوف معاها. Pourtant الشعب الجزائر habituellement محلبين، يعني يعرفوا لها، يعني ما تحشالهمش. لكن في المرحلة هذه بدينا نفقدوا الامل انه كاين حقيقة شريحة من الشعب فايقه. بصح نقولها صراحة، لكان الناس كل كيما زيطوط وهادو اللي قاعدين يهضروا وحمار دي زاد، اي والله لا نحيتو النظام، والله لا غلبتوه، ويقعد تبون ورا تبون، يجيكم تبون واحد اخر، ورا شنقريحه يجيكم شنقريحه واحد اخر، et aucune chance. Ils sont partis pour des années. Non, non, pour des siècles. Aucune chance, Ahmed. لكن الشعب نتاعنا كيما هاد الناس اللي يهضروا، Aucune chance. À la limite, ceux qui dirigent sont mieux qu'eux, bien sûr. Exactement. Il n'y a pas de base par là. Quand je vais m'ennuyer, aller remplacer un con par un autre con. خليه le con avant. Un con qu'on connaît خير من un con ما نعرفوش. Voilà, moi je pense. C'est tout. En tout cas, c'est là, messieurs. J'ai fait mon devoir d'information. كمواطن بسيط إني أستغرب قوة القرميط بونويرة Alexandre le Grand تاعنا والله أبو الدحدح الزيطوطي. Mais واش نقول لكم أنايا، شوف والله يعني كون خدمتوها شابة، درتو حاجة كيما هادي وخدمتوها شابة ب les détails، صوبتوها مليح، قال خدمتو خدمة professionnelle، حتى في هادي كوافا، حتى في هادي كعب، حتى في هادي قهوي. والله العظيم واش نقول لكم؟ Ils devraient prendre des leçons de dramaturgie. Ils sont très nuls. Mais ils sont nuls dans tout. على بالك باللي يعني c'est une forme d'humiliation au peuple algérien. كي تكذب عليه كذب عليه كذبه normale مخدومه مليح، au moins تتبلع au moins، mais ماشي هكا. Ils insultent notre intelligence en fait. Exactement. كي تشوف le communiqué تاع ال ministère du commerce، ممنوع بيع الزيت. يا ولدي الزيت ايه ويتباع بالبوليسيه الزيت. ها واحد قال لي قيمنا ايرمو. يا ولدي poser السؤال تاعك ولا غير نقيمك. قول لي يا سي ايرمو، هاي اعطيني السؤال تاعك واش هو. Vive تبون، vive notre armée. واحد يقول vive تبون، vive notre armée، تحيا الجزائر. يقول واش حبيت. يقول اللي يبغي عجبو الحال، ça lui plaît. Non, j'ai rien dit انا. واحد قال لك ما قيمتناش، ما جاوبتش علينا. تبون الرسالة عليه. يا والله. Quelle est la différence entre vive Tebboune et vive Zitout? Pas grand-chose. خلاص. Pas grand-chose. Merci pour la réponse. Merci pour la dernière réplique, سي Ahmed. Merci Boualam. Lias, merci. Merci, chers auditeurs. أنا قلت لكم هذا live شوية un peu spécial. الطرف الأخر تاعو تاع قضية الجزائر وقطع يعني القضاء على العلاقة يعني qui est très développée sur le plan militaire entre la Russie et l'Algérie. C'est un objectif occidental qui est en train de s'exécuter par la liquidation de l'institution militaire algérienne. والله يرجعوهم شنابط. Voilà. هذا هو ال projet تاعهم.